7، وال D طبعا اللي هو الأساس اللي هو 4، فيقول يساوي لي 4. شنو المجهول عندي؟ الحد الأول يكون مجهول عندي، فلازم أجد الحد الأول. طبعا راح استخدم القانون. القانون بالنسبة للمتتابعة الحسابية هو عبارة عن U لل N يساوي لي A اللي هو المجهول زائد N ناقص 1، طبعا N ايش قلنا احنا؟ عدد الحدود، بين قوسين D اللي هو الأساس اللي هو ال4. فاجي اعوض هسه مباشرة. ال U لل N ايش قد عندي؟ اللي هي ال U لل7 راح تكون 36، ويساوي ال A عندي شنو؟ مجهولة، انزلها، زائد ال N ايش قد عندي؟ 7، انزل 7، ناقص 1، سد القوس، والاساس اللي عندي ايش قد؟ 4، فانزل ال4 هنا بين قوسين، خليها حتى يصير عملية ضرب بيناتهم. هسه صارت عندي معادلة، راح انزل 36.